اكزرسيس شنو طالب مني سواء اي بي. الحاجه الثانيه سكو الرياضيات الاهميه ديالها ماشي غير في المات، ماشي كنقراو غير الرياضيات باش تبقى في الرياضيات. جميع العلوم اللي كتحتاج شويه ديال الحساب راه فيها الرياضيات. البارح كنت كنقرا واحد الكور ديال اس1 ديال ليكونومي، واحد الموديل اللي تيجي هو صعيب. هذاك الموديل لابارتي اللي كنت كنقرا شنو كاين في هذاك الموديل؟ كاينه فيه ليكواسيون ديال لين دروات، هي ما تيسميوهاش ليكواسيون ديال لين دروات، سميتها ايكواسيون لا دروات ديال شي حاجه اللي خاصه بالليكونومي، وتيحتاجوا انهم يرسموا لا دروات في الغوبير باش يحسبوا بها شي حوايج ديالهم. داكور، وهذه شي حاجه اللي كتجيهم في ليكونومي تجيهم صعيبه بزاف. الوغ كو راه الا كنكون مثلا نقرا في سانكيام ضبط مثلا الكور ديال لا دروات، غتكون كتجي بحال كتعاود. اسهل حاجه هو السوبيريور، اصعب مستويات هو سانكيام سيزيام الباك. حتى تمشي فيها باش ديتي فيها الدروس ديالك مزيان كتمشي من بعد ترونكيل. داكور، دونك عندنا جوج ديال لي بوين. لو بوين ا de coordonnées -2, -1, et le point B de coordonnées 1 sur 2, -2. هادو دو بوين في لو بلون. أول حاجة مطلوب مني شنو نحدد ليكواسيون كارتيزيان ديال لا دروات أ بي. دونك هنايا غادي نجي نكتب ليكواسيون كارتيزيان دو أ بي. ياك سي ام سافا ضروري باش نكتب كيصحك ولا تيشوف لك الورقه ديالك يكون عارف اشنو غتسجل. دونك باش نحددو ليكواسيون كارتيزيان ديال واحد لا دروات شنو تيخصها؟ un vecteur directeur. وإلا كان عندي دو بوين، هنا عطيني غير دو بوين، هاد لي دو بوين غادي نجبد لو بوين اللي كينتمي لأ بي وغادي نجبد لو فيكتور ديريكتور. هاد لي كونديسيون تنحطهم هنايا. لو بوين أ موان دو موان زا كينتمي لاش؟ كينتمي لا دروات أ بي. إي le AB, le vecteur AB, نحسبوا لي كوردوني ديالو. شنو هما لي كوردوني ديال AB؟ عندنا واحد على جوج ناقص جوج هي زائد جوج، وناقص جوج ناقص واحد هي ناقص جوج زائد واحد. دونك AB شنو هما لي كوردوني ديالو؟ 5 على جوج، وهنايا ناقص واحد. مال هاد AB est le vecteur directeur de AB. ها هو لو بوين، ها لو فيكتور ديريكتور. واش نقدر نعطي ليكواسيون كارتيزيان؟ وي. شنو خصنا نديرو؟ خصنا ناخدو واحد البوين ان دونك سوا واحد لو بوين ان دو كوردوني اكس اي يكون كينتمي لاش لا دروات ا بي. علاش كناخدو هاد لو ام؟ باش تبان ليا الاكس ولو اي وباش يبانو ليا دو فيكتور كولينيير. الهدف من هادشي كامل باش نجبد ليكواسيون ديال لا دروات. الوغ إلا كان ام كينتمي لأ بي، دونك راه أ بي et AM sont collinéaires. Les vecteurs qui sont collinéaires. وإلا كانوا هاد لي دو فيكتور collinéaires ديتيرمينون هذا هو ليكواسيون. فاش كنكتب هاد ديتيرمينون ديال AM مع أ بي هذا هو إيكال زيرو. هذه هي ليكواسيون ديال لا دروات. راه هذه هي ليكواسيون ديال لا دروات. داكوغ، حيت فيها لو بوين ان فيه اكس ايكغيك لي زانكونو، اشنو بقى ليا؟ نحسب هاد لو ديتيرمينون نعطيك ليكواسيون ديال لا دروات. داكوغ، دونك لو ا بي شنو هما لي كوردوني ديالو؟ 5 sur 2 moins 1 ولو ا ام اكس ناقص ا لو اكس ا كيساوي هو ناقص جوج، دونك اكس ناقص جوج هي زائد جوج، و y ناقص واحد هي زائد هادشي ايكال زيرو. جابليك لا ريغل دو كاري، كتعطينا 5 sur 2 fois y plus 1 moins 1 هي plus 1 fois x plus 2 égale 0. هذه هي ليكواسيون كارتيزيان. بغيتي تزيد ديفلوبيها مزيان، ما بغيتيش تخليها حتى هكا راه ماشي مشكل. دابخي ايكواسيون فيها تساوي سي اون ايكواسيون كارتيزيان فيها x y
صافي بغيت نزيد نكمل نحسب مثلا ندير النشر ديالي ونحسب نكمل نخليها بحال هكا ما كاينش مشكل داكوغ. السؤال الثاني شنو هو؟ déterminer les points d'intersection le IF. Donc خصنا نحددو les coordonnées ديال du point I. شنو هو le point I؟ هو intersection de la droite AB et l'axe des abscisses. et l'axe Des abscisses. des abscisses. Donc بغينا point d'intersection منين غادي نجبدو عندنا deux droites, la droite AB ou la droite OX اللي هي l'axe des abscisses. باش نجبدو le point d'intersection ديال منين كنجبدو un système. Le premier le système, la première équation, شنو غادي تكون؟ شكون هي؟ 5 على 2 y plus 1 plus x plus 2 égale à 0. هذه l'équation الأولى. وشنو غادي تخصني هنايا في l'équation الثانية؟ هذه سي l'équation ديال la droite AB. خصنا هنايا l'équation ديال اش؟ ديال l'axe des abscisses. وشنو هي l'équation ديال l'axe des abscisses؟ y égale à 0. L'axe des abscisses هو le OX. D'accord? هذا ال OX كاع النقط اللي كينتميو هنايا عندهم واحد الخاصية. شنو هي الخاصية ديالو؟ دونك هذا البوان تيكون عنده واحد الإكس والإيكغيك ديالو تيساوي 0. حتى هذا غادي يكون عنده واحد الإكس 0 والإيكغيك توجور 0. دونك هاد لي بوان كاملين هون الإيكغيك ديالهم تيساوي 0. داكشي علاش كنقولوا ليكواسيون ديال لا دوات او اكس ولا لاكس دي زابسيس هي ايكغيك ايكال 0. صافي. دونك بغينا لو بوين دانترسيكسيون ما بين هاد لي دو. اشنو غادي نديرو؟ القيمه ديال ايكغيك راها عندي ما نحتاجش نمشي نحسبها حيت لاكس دي زابسيس. دونك غادي نطلع لهنايا وغادي نعوض لو ايكغيك القيمه ديالو 0 بلس 1 بلس اكس بلس 2 égale 0, هذه y égale 0. Donc le point d'intersection je vais aller ça elle juge 1 plus x plus 2 égale 0, y égale 0. X égale à moins 5. Donc x شحال غادي يساوي لنا هنايا سي 5 عندنا 2 fois 2 4 4 plus 5 هي 9 9 sur 2 x donc شحال غادي يساوي moins 9 sur 2 و y يساوي 0. Donc le point I, les coordonnées dialo Moins 9 sur 2, 0. Moins 9 sur 2, 0. Après, il y a les points d'intersection. Là, tu as l'axe des abscisses mais l'axe des ordonnées qui font des équations chassées de BO. L'axe a l'équation dialo, il y a y égale 0. Ou l'axe des ordonnées X est égal. X égale 0. Il y a x égale 0. Et les points qui sont le x dialo, c'est 0 et y à x. D'accord? Soit delta défini par la représentation paramétrique. Alors, delta, donc on a la troisième, une droite delta. L'équation paramétrique dit la chenaya, x égale moins 1 plus 3t plus 4t. Où t appartient à r. Et là, je vais l'équation paramétrique, je vais un paramètre. D'accord? Donc, je vais établir que le point B, les coordonnées dialo 1 demi moins 2, appartient à delta. On a déjà deux points. La point d'exclamation, c'est-à-dire que c'est que nous avons dit que nous avons mis là, ou là. واش نعرفوا واش بدا كتسمي الدلتا ولا لا؟ عندنا ليكواسيون ديال الدلتا نمشيو نعوضو لي كوردوني ديال بينا. دونك هنايا سي بون غادي نديرو يعني باش نكتبوها كتابه رياضيه بي appartient à delta. Le point B غادي يكون كينتمي لدلتا فوقاش؟ Si et seulement si
إلا كانت إكس بي كتساوي لنا موان 1 بلس 3 تي و إيكغيك بي كتساوي لنا موان 4 بلس 4 واش خصنا نديرو؟ خصنا دابا نمشيو نحسبو غنعوضو بالإكس بي مع إيكغيك بي ونمشيو نحسبو التاي ليكواسيون الأولى والتاي ليكواسيون الثانية. إلا كانت لا ميم فالور راه بي كتنتمي كانت فالور ديفيرونت راه بي مكتنتميش. يلا إكس بي شحال كتساوي لنا؟ دونك سي 1 على 2 إيكال موان 1 بلس 3. دونك هنايا شنو بغينا نديرو باش نعرفو شنو كنديرو حنا؟ تروفون لا فالور دو تي شحال كتساوي؟ دونك موان 2 كتساوي لنا وهنايا موان 2 كتساوي لنا موان 4 بلس 4 تي. إلا حسبنا هاد العدد شنو غادي تعطينا؟ موان 2 بلس 1 هي شحال؟ 2 fois 1 هي 3 sur 2 égale 3t. وهنايا moins 2 plus 4 هي 2 égale à 4 4t. Donc 2 égale à 4t. شنو غادي تعطيني هادشي؟ دابا نحسبو لا فالور دو t. دونك t غتعطينا هنايا مقسوم على 3 ياك؟ وي 3 sur 6 اللي هي 1 2. حيت 3 غتختزل مع 3 وهنايا 2 غتختزل مع 2 غتبقى لنا 1 دومي تي. دونك بقينا عند تي نفس لا فالور بي ابارتيان ا دو. واش بينا سوكي؟ فين شنو كنديرو؟ غنعوضوه باش نعرفو واحد لو بوا واش كينتمي لا دروات. عندنا جوج ديال الجوانب سوا تكون عندي ليكواسيون كارتيزيان سوا تكون عندي ليكواسيون لا ريبريزونطاسيون بارامتريك. في كلتا الحالتين كنمشي لو اكس ديال سوا ديال لا ريبريزونطاسيون او لا ديال ليكواسيون كارتيزيان كنعوض لو اكس بالقيمه ديال اكس بي ولو ايكغيك بالقيمه ديال ايكغيك بي ونشوف هاد ليكواسيون واش غتخرج ليا صحيحه او لا هادي واش غتخرج ليا صحيحه باش نعرفو لو بي واش كينتمي ولا ما كينتمي. D'accord, là je nous regarde l'équation cartésienne de la droite, delta, l'équation cartésienne de la droite, delta. L'équation cartésienne de la droite. Regardez l'équation cartésienne à partir de la représentation paramétrique. Donc, ce qui est simple, je nous regarde l'équation cartésienne. Donc, d'abord, je vais de l'équation cartésienne. Je vais on a delta t à x, il y a moins 1 plus 2t égal à quoi de ouais, dire moins 2 moins 4 plus 4 4t. هذه هي اللي اشنو بغينا حنايا؟ بغينا ليكواسيون كارتيزيان. شنو هي ليكواسيون كارتيزيان؟ خص يكون فيها اكس مع ايكغيك. هاد لو تيغ خصني نحيدو نطيرو صافي. دونك باش غادي نحيدو سواء نخدم بلا سبستيتيسيون نمشي نحسب القيمه ديال تي هنايا ونمشي نعوضها هنايا وغادي يخرج ليا اكس اوليو ديال انه يبقى ليا تي غادي يولي ليا فيه اكس اولا نخدمو بلا كومبينيزون. دونك انا غادي نخدم بلا كومبينيزون. دونك في لا كومبينيزون هنايا شنو عندي في التي؟ عنده 4 الكويفيسيون عنده 4 وهذا عنده هنايا 3. دونك ليكواسيون الفوقانيه غادي نضربها في 4 والليكواسيون الثانيه نضربها في 3. دونك غتعطينا 4 اكس موان 4 بلس 12 تي وهذه نضربها في 3 هي 3 زيغريك موان 12 بلس 12 تي وهكا غادي يوليو ليا عندهم لو ميم كويفيسيون. داكور ابخي حيت عندهم نفس الاشاره غادي ندير لا ديفيرونس 4x moins 3y 4x moins 3y كتساوي لنا moins 4 moins 12 هي بلس و 12t moins 12t كتمشي
صافي دونك شنو تيبقى لنا هنايا 4x moins 3y بلس 8 12 moins 4 هي 8 ولا رجعنا للجهه الاخرى خلينا moins 8 ايكال 0 هذه هي ليكواسيون كارتيزيان ديال دالتا صافي فهمنا لا ميثود واش كنحتاجو باش نحددو ليكواسيون كارتيزيان بارtir de la représentation paramétrique. D'accord, on va construire les droites delta et AB. On va essayer de les deux droites delta et AB. Donc la droite delta est l'équation cartésienne d'IA. AB est l'équation cartésienne d'IA. Donc on a delta. C'est la construction. Et delta. Donc delta l'équation d'IA est 4x moins 3y moins 8 égale 0. Pour le AB, l'équation d'IA AB, on va 5 sur 2 fois y, il y a 5 demi y, plus 5 demi plus 2, il y a donc plus x plus 9 sur 2 égale 0. Et qui est voilà le travail de moi. شنو كنا باش نرسموا لي دوات شنو كيخصنا نديرو امين باش رسمنا الصفر ديال الدوات خاص نديرو الصفر بعدا إكغيك و إكس فوق وتكون أو جي دونك الغوبير ديالي هو او جي كنرسم الغوبير ديالي وخصني باش نرسم دلتا خصني نقلب على واحد دو بوا يكونوا كينتميو لدلتا واحد دو بوا و لو ا بي راه ديجا عندنا لي كوردوني ديال ا بي عندنا لي دو بوا كنعرفوهم حتى هما في التمرين دونك ا بي شحال عندنا فيهم الاكس مع الايكغيك ا بي عندنا موان 2 موان 1 demi 1 موان 2 دونك هادو ديجا عطاو هما في التمرين وخصنا دو بوان يكونوا كينتميو للدلتا سميو مثلا واحد سي وواحد دي افيك سي et D appartient à delta. كيتساويو دلتا. ها إكس ها إيكغيك. باش نرسم هادو باش نعرف لي دو بوان اللي كيتساويو إكس غادي نعطيه واحد القيمة في ليكواسيون ديال دلتا ونحسب له إيكغيك. إكس نعطيوه مثلا 0 نعطيو الإكس 0 إلا عطينا الإكس 0 شحال غتبقى ليا إيكغيك؟ غتبقى ليا 8 على 3 ولا ناقص 3 8 على ناقص 3 إلا عطينا لهذا جوج الإكس عطيتو جوج تعطيني جوج في 4 هي 8 8 ناقص 8 هي 0 تبقى لنا موان 3 إيكغيك كتساوي 0 إذا إيكغيك شحال تيساوي 0 داكور نمشي نرسم هاد الخطوة ديالي عندنا موان 2 موان 1 هي موان 1 إكس موان 2 إكس و موان 1 إيكغيك هذا سي لو بوان A. Monsieur, on a sur le point B. Le point B, on a 1 demi. On a moins 2. Y. Alors, c'est le point B. On va dire ça, j'ai laissé la droite. J'ai laissé la droite. A. Bien sûr, exactement bien comme droite, مستقبل. خصنا لو بوان 0 موان 8 sur 3 هنا هو 0 ناقص 8 على 3 تقريبا جوج فاصلة شي حاجة جوج فاصلة سي موان 2 فيرغول شي شوية أجينا هنا سي لو بوان سي عندنا 0 avec 2 دونك 9x هاهي 9x و 0 y et هذا لو بوان le point D, on assume la droite D. La droite CD, il y a la droite. Il y a la droite D. Bien sûr, il y a une combinaison de points d'intersection.
الا رسمنا مزيان الرسم ديالي الا كان مرسوم مزيان سورتو على واحد الورق مليمتري ومضبوط لو بوان دانترسيكسيون غادي نلقاو لو اكس ديالو هنايا ولو ايكغيك ديالو هنايا صافي. وإلا بغيناها الجبريكمون غادي نصاوب ان سيستيم هنايا بهاد لي زوج ايكواسيون ونمشي نحسب كما شفنا تمايا حتى نلقاو لو بوان لي كوردوني ديال لو بوان دانترسيكسيون. واش مزيان شباب؟ كاينه شي حاجه ما بيناش؟